السلام عليكم. ان شاء الله غادي نبداو الكاتريام بارتي ديالنا اللي غادي نديرو فيها دي زيكزارسيس سور لي فونكسيون بريميتيف. على بركة الله غنشوفو هاد ليكزارسيس الاول ان soit f une fonction définie sur l'intervalle 0 plus l'infini par f de x qui est 2x au carré plus x plus 1 sur x au carré. Très bien. قالك déterminer l'ensemble des fonctions primitives de f sur 0 plus l'infini. أول حاجة قبل ما نبدا خاصك تكون والد حافظ هذاك الطابلو ديال لي فونكسيون بريميتيف ديال هذوك لي فونكسيون اوزيال. صافي الا ما كنتيش عارفو ولا ما حافظوش راه ما يمكنش ليك تجاوب على هاد لي كيسيون باش نكونوا واضحين. دونك قالك détermine l'ensemble des fonctions primitives de f sur 0 plus l'infini. Alors عندنا f شكون هي f de x هي 2x au carré plus x plus 1 sur x au carré. اول حاجه تلاحظ هادشي غير تنديرو هنايا في الوسط ماشي تديرو في الوقت التحرير. هادي تتكتب على شكل a x على بيسونس n. هادي عندنا x تنعرفو بريميتيف ديالها وهذا ان نومبر تنعرفو بريميتيف ديالو وهاد 1 sur x au carré تنعرفو بريميتيف ديالها. شنو هو بريميتيف ديال a x على بيسونس n؟ تنديرو هي a sur n plus 1 قلنا في x على بيسونس n plus 1. شنو هي بريميتيف ديال x؟ هي 1 دومي x au carré. شنو هي بريميتيف ديال العدد؟ هو ax. شنو بريميتيف ديال 1 sur x au carré؟ هو موان 1 sur x. هادشي قواعد عندنا اللي عطيتكم في بروميير فيديو درناها بزاف و دوزيام فيديو هو هذا بلس واحد لا كونستانت سي في الاخر. دونك اشنو غنكتبوا ليهم؟ غنكتبوا لهم l'ensemble دابا تنجاوب على déterminer l'ensemble des fonctions primitives de f sur 0 plus l'infini. ها هما l'ensemble غندير première question f de x قلنا primitive ديال 2x au carré هي 2 sur 2 plus 1 2 plus 1 n هي 2 fois x à la puissance 2 plus 1 plus primitive ديال x هو 1 demi x au carré. Primitive ديال 1 هو plus 1 fois x 1 fois x انا غادي تولي هي x. Primitive ديال 1 sur x au carré هو moins 1 sur x plus une constante c. نقادو هاد l'écriture f de x est égal 2 sur 3 لأن 2 plus 1 ça fait 3 2 sur 3 يعني 2 tiers x à la puissance 3 plus 1 demi x au carré plus 1 fois x هي x moins 1 sur x plus une constante c. Voilà le résultat. Deuxième question. Déterminer la fonction primitive f de f telle que f de 1 est égal à 3. Tel que f de 1 est égal à 3. قال لك من تسمع هاد لا كيسيون ديال ديتيرمين لا فونكسيون بريميتيف اف يعني تيعطيك واحد حل خاص. اشنو هو حل خاص؟ يعني انها تكون عندها اللي تعطينا ليماج دو 1 سي 3. دونك هاد الحل الخاص خاصنا نحدو فيه هاد لا فالور ديال سي. خاصنا نحدو فيه لا فالور ديال سي. يعني اش غنديرو؟ اف دو 1 est égal à 3. شنو هي اف دو 1؟ يعني غادي نعوضو هنا في لا فونكسيون. هادي دوزيام كيسيون. غنعوضو في لا فونكسيون ديالنا نعوضو اكس بواحد ونديرو كلشي تيساوي 3. دونك غتولي عندنا 2 تيير فوا 1 على بويسونس 3 fois 1 à la puissance 3 plus 1 demi fois 1 à la puissance 2 plus 1 moins 1 sur 1 plus c plus c. شحال هادشي كله تيساوي لنا عوضتي بواحد قالك تيساوي 3. دونك شنو غيولي عندنا 2 تيير لان 1 على بويسونس 3 هي 1 فوا 2 تيير. هادي كلها حسبها في كالكولاتريس اللي ما عرفتيش. 2 تيير plus 1 demi fois 1 au carré هي 1 demi plus 1 moins 1 plus c est égal à 3. دونك واش تعطينا هادي 4 3 هي 7 7 على 6 هادي غتمشي مع هادي 7 على 6 تعطينا c تساوي 3 moins 7 sur 6. دونك c غتكون هي 18 moins 7 هي 11 sur 6. حنا لقينا لا فالور ديال c. صافي ملي لقينا لا فالور ديال c غادي نجيو للعمليه هاد لا فونكسيون هادي وغادي نعوضو هذيك لا فالور ديال سي غنعوضوها ب 11 sur 6 وغادي يكون عندنا
لا سوليسيون بروبر ديالنا اف دو اكس نكتبو لهم اف دو اكس نفس ليكسبرسيون غير نحيد سي ونعوضها ب 11 sur 6 نفس ليكسبرسيون ديالي غادي نحيد سي ونعوضها بهاد لا فالور ديال 11 sur 6 اذا غتكون عندنا 2 tiers x à la puissance 3 plus 1 demi x au carré plus x moins 1 sur x plus c شحال c هي 11 sur 6 وصافي حنا جاوبناهم على السؤال الثاني. نشوفوا التمرين الثاني. عندنا في l'exercice 2 قال لك déterminer les fonctions primitives des fonctions suivantes. قال لك عطاك هنا 8 ديال لي فونكسيون عندي 8 هما 8 كل وحده غادي ندير ليها لي فونكسيون بريميتيف ديالها حسب القواعد اللي قريت. الوغ باش نذكركم عندنا هنا 4 ديال لي زيكريتور. الا كانت عندك او بريم على او او الا كانت عندك او بريم على او او كاري او الا كانت عندك او بريم سور راسين دو او او الا تكون عندك او بريم فوا او على بويسونس 1. هادشي كاع شفناه وباقي تعقلوا بان بريميتيف ديال او بريم على او قلنا بريميتيف ديالها هي الان ديال لا فالور ابسولو ديال او بلس واحد كونستانس سي. بريميتيف ديال او بريم سور او او كاري قلنا هو موان 1 سور او بلس و كونستانس سي. و او بريم راسين دو او قلنا هي 2 راسين دو او بلس واحد لا كونستانس سي. و او بريم فوا او على بويسونس 1 قلنا هي 1 سور 1 بلس 1 فوا او على بويسونس 1 بلس 1 بلس اون كونستانس سي. صافي هادشي اللي كنا شفنا. بلاتي نقادو الورقه. دونك دابا اين وحده في هادو هاد 3 اكس على اكس او كاري بلس 3 اين وحده في هادو. ما عنديش الاو كاري هنا في المقام ما عنديش لا غاسين وما عنديش هنا الضرب. دونك غادي نشوف هنايا هاد او بريمير واش تكتبها هي بحال هادي. دونك اشنو بقى ليا نشوف غير هادشي اللي عندي في البسط واش هو الديريفي ديال هادشي اللي عندي في المقام. دونك غادي ندير في الوسط ديالي عندي اكس او كاري بلس 3 الديريفي ديالها هي 2 اكس. غنكتب هنا لا فونكسيون باش تبان لنا في الورقه اف دو اكس اش قلنا هي 3 اكس سور اكس او كاري بلس 3. هادشي اللي عطاوني هادي لا فونكسيون اللي عطاوني. دونك انا في الوسط تنحسب هادي لقيت الديريفي ديال 2 اكس او كاري بلس 3 ديال هادشي اللي عندي في المقام هو 2 اكس. شنو خصو يكون عندي هنا؟ خاصها تكون عندك 2 اكس. اذا ما محتاجش لهاد الثلاثه ما محتاجش ليها خرجوها غتولي 3 فوا اكس سور اكس او كاري بلس 3 مزيان. ولكن راه ما درتيش لنا الجوج باقي ما درتيش الجوج خصنا نديرو الجوج. دونك غادي نضربو في جوج باش تولي عندنا هاد لا فونكسيون تولي هي لا ديريفي ديال اكس او كاري بلس 3. ضربنا في جوج ايوا ومن بعد غنقسمو على جوج لان ما يمكنش تزيد تضرب في جوج وما تقسمش. ما يمكنش نزيدو شي حاجه من ذاتنا. دونك هنا هادي هي لا فونكسيون اف دو اكس ولا تتكتب على هاد الشكل ديال او بريم او بريم او بريم على او. دونك فونكسيون بريميتيف ديالها اف دو اكس هي 3 سور 2 اش قلنا على هادي او بريم على او هي الان ديال لا فالور ابسولو ديال اكس او كاري بلس 3 بلس اون كونستانت سي. يمكن لك هنا تحيد لا فالور ابسولو باسكو اكس او كاري بلس 3 توجور بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف كيلكو سوا اكس ابارتيان ار. ما عرفتيش خليها صافي. هادي الاولى. نمشيو الثانيه اكس او كاري سور اكس على بويسونس 3 بلس 3. عندنا الثانيه اف دو اكس اكس او كاري سور اكس على بويسونس 3 بلس 3. اول حاجه تكتب بهذا الشكل اولا هذا ولا هذه ولا هذه. تيبان ليا الشكل الاول او بريم على نشوفوا غير بقى لينا نشوفوا واش هذه هو الديريفي ديال واش اكس او كاري هو الديريفي ديال اكس على بويسونس 3 بلس 3. دونك لا شدينا في الوسط ودرنا الديريفي ديال اكس على بويسونس 3 بلس 3 غادي تعطيني اكس على بويسونس 3 بلس 3 الديريفي ديالها هي 3 اكس او كاري 3 اكس او كاري الديريفي ديال 3 هو 0 دونك 3 اكس او كاري. دونك عندك اكس او كاري هنا شنو ناقصك؟ ناقصنا 3. شنو نديرو؟ نضربو في 3 ونقسمو على 3. ما كاين ما سهل من هادي. دونك دابا يمكن لينا نديرو لا فونكسيون بريميتيف هي ان تيير في الالان ديال من الان ديال هادشي اللي عندك في المقام لا فالور ابسولو ديال اكس على بويسونس 3 بلس 3 بلس اون كونستانت سي. متفقين؟ متفقين. نمشيو نشوفو دابا 3 فونكسيون اللي عندي
Troisième fonction. Troisième fonction, on dit f de x est égal à x plus 1 sur x au carré plus 2x plus 2. Mais on dit la racine, mais on dit au carré, mais on dit u' fois u. On dit u' sur u, u' sur u. تنفكر في u' على u. ولكن بقى لي غير نعرف واش هذا هو الديريفي، هادشي اللي عندي في النوميناتور واش هو الديريفي ديال هادشي اللي عندي في الدينوميناتور. اول حاجه شنو غنديرو اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 ندير لها الديريفي. الديريفي ديال اكس او كاري هو 2 اكس، الديريفي ديال 2 اكس هو 2، الديريفي ديال 2 هو 0، دونك هي 2 اكس بلس 2. ولكن هنا عندي غير اكس بلس 1، وهي خصها نورمالمون تكون عندي 2 اكس بلس 2 باش تحقق لي الشرط ديال او بريم على او، خاصها تكون عندي 2 اكس بلس 2، وهنا عندي غير اكس بلس 1. شنو خصنا نديرو باش ترجع هنا جوج وهنا جوج؟ سهله، نضربو كلشي في جوج. يمكن لك تضرب كلشي في جوج، يمكن لك تضرب كلشي في جوج، ولكن تقسم على جوج. هاكاك. دونك اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا اف دو اكس تساوي 1 دومي fois 2 fois x هي 2x 2 fois 1 هي 2 sur x au carré plus 2x plus 2. Donc la fonction primitive ديالنا هي f de x est égal à 1 demi تتبقى، وهذه primitive ديالها هي ln de la valeur absolue ديال x au carré plus 2x plus 2 plus une constante c. Alors نمشيو نشوفو l'exemple الاخر. f de x est égal à 5x au carré plus 7 sur x à la puissance 3. f de x est égal à 5x au carré moins 7 sur x à la puissance 3. Donc شنو عندنا؟ primitive ديال هادي غادي نخدمو بقاعده ديال ax à la puissance n. شنو هي primitive ديالها؟ هي a sur n plus 1 في x à la puissance n plus 1. هادشي كله كنا شفناه في بروميير بارتي و دوزيام بارتي و تروازيام بارتي، راه ما جيناش ودرنا لي زيكسيرسيس حتى شرحنا الدرس مزيان. دونك حاولوا تكونوا راجعتوا مزيان لي بارتي اللي سبقوا. دونك هنايا ا لا فالور ديالها هي 5 و ان لا فالور ديالها هي 2. هذه حلينا مع المشكل. بقات لي هادي كنت قلت لكم الا كانت عندكم مثلا 1 سور اكس على بويسونس 4 1 ولا شي حاجه على بويسونس 5 تقدروا تبدلوا لها الكتابه ديالها. شنو غادي تولي؟ غتولي 5 اكس او كاري موان 7. نقدروا نطلعوا اكس على بويسونس 3 في النوميناتور. شنو غتولي عندي؟ اكس على بويسونس موان 3. صافي ممكن. دونك هذه هي اف دو اكس. بريميتيف ديالها 5x au carré. 5x au carré هي 5 sur 2 plus 1. تنشدو هذيك 1 تنزيدو على 1 fois x à la puissance 2 plus 1. هنا راه عندك plus 1. مزيان. موان عاوتاني 7 sur n شحال لا فالور ديالها؟ موان 3. موان 3 plus 1 fois x à la puissance moins 3 plus 1 plus une constante c. شنو غتولي عندنا هنا؟ 5 sur 3 x à la puissance 3 moins 7 sur moins 3 plus 2 هي moins 2. moins 2 x à la puissance moins 2 plus c. مزيان. اللي هي 5 sur 3 x à la puissance 3 moins مع الموان هي plus 7 sur 2. هاد x à la puissance moins 2 تقدر تردها كما كانت هي 1 sur x. في كانت في الدينوميناتور هي 1 sur x au carré. تحيد الموان تردها au carré بوزيتيف x au carré plus constante c. هذه هي f de x. ها يمكن لك تضرب 7 في 1. يمكن لك تضرب 7 في 1 وتضرب 2 في x au carré. يمكن تولي عندك 7 sur 2 x au carré. نشوفوا وصلنا الكاتريام درناها. دابا غنمشيو نشوفوا السانكيام. هادي f de x est égal ln au carré x sur x. واش تتشبه ل u' على u شكون هي x؟ واخا درنا الديريفي ل x واش غتلقاوها هي ln au carré x؟ ما يمكنش. هاد ln au carré x ما عندها علاقه مع x. الا كانت ماشي هي الديريفي ديال x. ln au carré x ماشي هو الديريفي ديال x. دونك هادي ما خداماش. واش نخدمو ب u' على u au carré؟ ما عندناش او كاري هنا.
وماشي او ميم طون ماشي هادي، ماشي اكس ديريفيت ديالها هي الين او كاري اكس، ما خداماش. وما خداماش لينا او بريم على غاسين دو او، حتى هي ما خدامه، ما عندنا غاسين. واش خدامه لينا او بريم في او على بيسونس ان. هنا تنشوف فراكسيون كسر، وهنا تتقول لي ضرب. واخا عندك هنايا كسر راه يمكن لك تردو ضرب. كيفاش نردو ضرب؟ تردو ضرب يعني غادي تولي عندك بحال القاعده ديال ا سور بي هي ا فوا ان سور بي، اولا هي ان سور بي فوا ا. ممكن ا سور بي هي ان سور بي فوا ا. شنو غنديرو لهادي؟ اف دو اكس هي ان سور اكس فوا الان او كاري ديال اكس. بدات تتضح الصوره. شنو هي هنايا هاد واحد على اكس، وهنا الين او كاري اكس. شنو هي؟ فين هي او؟ تتبان لي او هي الين دو اكس، و ان شحال هي جوج. واش واحد على اكس هو الديريفي ديال الين دو اكس؟ ايوا هو الديريفي ديال الين دو اكس، لحقاش واحد على اكس هي الديريفي ديال الين دو اكس، هي الين دو اكس بريم فوا الين دو اكس او كاري. صافي تخربقت دابا. تتقول شوف عندك الين او كاري اكس سور اكس، راه هي يمكن لها، شوف هي كتابه ديال واحد على اكس في الين دو اكس او كاري، يمكن لك تكتبها بهذا الشكل، واحد فوا الين دو اكس او كاري راه هي الين دو اكس او كاري سور اكس، راه سي لا ميم شوز. هما كتبوا لك بهذا الشكل هذا باش ما تبانش لك نيشان، ما تجيكش خصك تقلب عليها شويه، وما هادشي اللي بغرض ديالنا. وواحد القضيه اخرى، ديما من تشوف هاد الكتاب بحال هكا فكر بها انك تفرقهم، تردهم برودوي. فكر فيها ديما من تشوف الانين عندك في النوميناتور حاول تحيدو من كسر وردو برودوي. دائما من تشوف عندك الانين في الدينوميناتور في النوميناتور كتبوا بهذا الشكل هذا. واخا وهذا واحد على اكس راه تنعرفوا حنا ان الين دو اكس بريم هو ان سور اكس. هكاك دونك غادي تولي عندنا هي او بريم، لان الديريفي ديال الين دو اكس هو ان سور اكس. دونك غادي تولي عندنا او بريم فوا او على بيسونس 2. شنو هي البريميتيف ديالها هادي؟ قلنا في قاعده هي واحد على جوج زائد واحد في او على بيسونس جوج زائد واحد. صافي دونك اف دو اكس غادي تولي عندنا هاد واحد على اكس راه هي الين دو اكس بريم في الين او كاري اكس هي 1 sur 2 plus 1 في ln de x le tout à la puissance 2 plus 1 plus une constante c اللي هي 1 tiers في ln de x à la puissance 3 plus c. هذه هي لا فونكسيون بريميتيف. نشوفوا سيزيام، عندنا هنا السيزيام اللي هي f de x est égal 3 sur 3x moins 4 à la puissance 5. كنت قلت لكم في الدرس لا شفتو هنايا بويسونس 5 على ولا بويسونس 3 او لا بويسونس 4، دونك لا شفتو شي حاجه بلوس كو 2 حاولوا تبدلوا لا ليكريتور ديالها، يعني ما تخليوهاش في المقام، نردوها في البسط. شنو غادي تكون؟ هي 3 فاكتور 3x موان 4 على بويسونس موان 5. هذه هي اف دو اكس. دونك ولا عندنا برودوي، دونك غنفكر في القاعده ديال او بريم فوا او على بويسونس ان. شكون هي او؟ هي 3x موان 4. شكون هي ان؟ هي موان 5. بقى ليا نعرف غير او بريم. شنو هو الديريفي ديال 3x موان 4؟ 3x موان 4 هو 3، دونك هذا هو او بريم، ها هو 3. دونك لا فونكسيون بريميتيف تنعرفو او بريم فوا او هي 1 sur موان 5. هي 1 sur moins 5 plus 1 fois 3x moins 4 à la puissance moins 5 plus 1 plus c. شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا moins 1 sur moins 5 plus 1 هي moins 1 sur 4 fois 3x moins 4 à la puissance moins 4 plus c. هذه هي f de x. خليوها هكا، يمكن لك تخليها هكا اولا تغيرها دير moins 1 quart fois 1 sur 3x moins 4 ترجع في المقام، ولكن تغير هاد لو سين غيولي بلوس سي. صافي خليها هكا بلا ما تضرب موان زان في 1 وهادي في هادي تخاف تخربق تولي عندك. الا بغيتي يمكن لك تكتبها بهذا الشكل 3x moins 4 على بويسونس 4 بلوس سي.
فوالا. نمشيو 6 حيدنا، دابا نمشيو 7. 7 شنو عندنا هنا؟ عندنا f de x est égal à 2x plus 3 sur racine f de x est égal à 2x plus 3 sur racine de x au carré plus 3x moins 4. Donc عندي la racine في الدينوميناتور. نفكروا في هذه القاعده ديال u prime sur racine de u اللي هي البريميتيف ديالها هي 2 racine de u plus c. دونك بقى لي مشكل واحد، شنو هو؟ ونشوف واش الديريفي ديال هادشي اللي عندي في المقام هو هادشي اللي عندي في البسط. نتاكدوا x au carré plus 3x moins 4 الديريفي ديالها 2x هنا 2x moins 3x هي plus 3x هي plus 3 moins 4 هي 0. دونك 2x plus 3 ها دونك هي شكل u prime sur racine de u. دونك البريميتيف ديالها هي 2 تنكتب 2 نيش دايما فوا راسين ديال u. شكون هي u؟ هي x au carré plus 3x moins 4 plus c. نشوفو لا ديرنيير عندنا 8 f de x est égal à x à la puissance 3 sur x à la puissance 4 plus 2 au carré. f de x est égal à x à la puissance 3 sur x à la puissance 4 plus 2 au carré. Donc au carré يعني نفكر في u prime sur u au carré. شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي moins 1 sur u plus c. شنو بقى لي المشكل؟ نشوف واش هادشي اللي الفوق واش هو الديريفي ديال u. شكون هي u؟ هي x à la puissance 4 plus 2. نشوفو الديريفي ديال x à la puissance 4 plus 2 الديريفي ديالها. الديريفي ديال x à la puissance 4 هي 4x à la puissance 3 تنقصو 1. الديريفي ديال جوج هو 0. دونك هنا خاصها تكون عندي شنو خاصها تكون عندي؟ خاصها تكون عندي 4x à la puissance 3. دونك شنو ناقصني؟ ناقصني 4. نزيدو 4 نضربو في 4 ومن بعد ونقسمو على 4. دابا مابقاش عندي مشكل. دونك بريميتيف ديالي f de x هي 1 كار تبقى وهنا moins 1 sur u fois moins 1 sur u. شكون هي u؟ هي x à la puissance 4 plus 2. ما تزيدش هذيك او كاري بلس سي. تقدر تكتبها بهذا الشكل f de x هاد الموا تخرجها برا دير 1 sur 4 fois 1 sur x à la puissance 4 plus 2 كامل صافي بلس اون كونستانت سي. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله بارتي 5. السلام عليكم.